FM، الكلمة ليك. انت طلعتنا احنا نلعبوا على ماكينة الحجام، كيفاش ترى؟ احكي لي. والله من وقتاش طلعت؟ من هذه الساعة نتاع القايله، l'après-midi jusqu'à 4 du matin. سفيان، عندي صاحبي اسمه سفيان تاكسي 731، قال لي شنو رايك تولي تشارك معنا في اللعبة هذه وكل مرة تربح 50 دينار انت وزهرك. قلت له OK. قلت له من وقتاش؟ قال لي من 5 نتاع العشية حتى لل7. من 4 لل7. من 4 لل7. قلت باهي، خذيت الكرهبه هذه الساعة نتاع القايله، خرجت نخدم من هذه الساعة حسيت روحي Cap FM حتى الوقت الحاضر. فهمت؟ سمعت الفكرة نتاعكم. المؤشرات. مؤشرات. حطيت المرة الاولى حطيت في مخي الدخان، ومن بعد حطيت قهوه، خاطر الواحد ديما يستعمل فيهم toujours. ومن بعد فكرت لي حاجه، قلت لي اخر لحظة تفكرت لي حاجة صفراء برشا برشا، عرفتها جيت. ظاهرة جيلات اللي تنجمش تكون car يعني ولا ولا تاكسي زاد. Exactement. باهي، عجبك الجو من 4 حتى لتوا ولا؟ والله حاجة خارقة للعادة، برشا برشا زاد تفرحنا ياسر. عايش. وتنحينا ال stress وتنحينا التعب والارهاق وبرشا فيها musique وفدك جو. Exactement. ان شاء الله ديما هكا. انت تستعمل ماكينة الحجامة كي الرجال الكل؟ الناس الكل. حجموا لك برشا في الدنيا هذه ولا انت حجمت العباد اكثر من اللي حجموا لك؟ نحجم العباد برشا. مريقل مريقل، بالله عملت لها تصور اللي جاوني في message. Voilà. على حجامه. Exactement. يعطيك الصحة سي عماد، مبروك عليك. في بالك فيك عايشك. حاجة تفرحنا كي هكا تاكسي تقولوا لبعضكم وكل مرة هكا يربح واحد. ان شاء الله. اما لعبنا على الزرقاء وانت جبت لنا الصفراء، ربحوك ولا؟ باش نعملوا تو؟ عندك الزرقاء déjà قدام. Voilà، نلعبوا على نحب. يعطيك الصحة سي عماد، الف الف مبروك. عندك dédicace في الاخر؟ إيه والله نقدم تحية ساعة لكم انتم، يعطيكم الصحة في الجو اللي عديتوه، وفكرة طيبة برشا زادة اللي خليتونا باش ديما نطلوا عليكم. مرحبا مرحبا. وبيك أكثر، و dédicace صغير مش عنديه لمرتي وولادي. ليش؟ ربي عطيني اسامي. اسامي، عندي مرتي سعيدة ربي يفضلها لي، هذيك عينيا، وولدي ريان، وبنتي مرام. ربي يفضلهم لك. ربي يفضلهم لك. مرام كل توفيق. ربي مرام وشكون؟ وريان. وريان ان شاء الله ربي. مرام وريان والمدام سعيدة bien sûr. والمدام يعطيك الصحة. ثم اغنية تحب تهديها المدام مثلا؟ والله à part اسالك الرحيله bien sûr. اغنية الصبر طيب. الصبر طيب. الصبر طيب. احكي لي سي عماد شبيه خويا. Cap FM، الكلمة ليك.